Ladies and gentlemen، نعم سيداتي أونسي سادتي، نعم وألف نعم، ولكن لحقنا إلى نهاية هذا البرنامج. Bien sûr نهاية راح تكون قوية جدا، النتيجة راح تكون صعبة جدا. يا درا يا درا يا درا يا درا شكون اللي راح يفوز معنا؟ رانيا مع الأم تاعها عائشة تكون هي الأقوى، أم ميسة على المرة الثانية وتكون الأم تاعها سليمة هي الأقوى. إذا كان ربحتوا انتوما راكم رايحين تحصلوا على 10 ملايين سنتيم، إذا كان ربحتوا انتوما تتحصلوا على 5 ملايين سنتيم، إذا كان انتوما خسرتوا طبعا ما تتحصلوش على 10 ملايين سنتيم ولكن تدوا معكم 5 ملايين سنتيم. وأترك الكلام وأترك التحليل وأترك النتيجة ل Mrs مونيكوك. يعطيكم الصحة على الأطباق اللي طيبتوا لنا واللي خرجتوا لنا. ميساء، j'ai adoré كيفاش كنتي طيبي، tu étais zen، calme، مركزة، كنتي عارفة واش كنتي ديري et surtout كنتي تسمعي ليماك parce qu'elle te donnait de bons conseils. رانيا كنتي le contraire complètement تاع ميساء، كنتي مطروشة، pas du tout concentrée، pas du tout disciplinée، ما عرفتيش واش ديري وعندك بزاف des ingrédients نسيتيهم اللي كانوا في la liste ديالك. المهم والاهم، الطبق اللي راهو تحت هاد la cloche مولاتو هي اللي قادرة تقول امي اقوى من امك. Donc يا درا هل من ميساء ولا رانيا اللي رايحة تقدر تفوز؟ يا درا يا درا رانيا ولا ميساء، الام سليمة ولا الام عائشة؟ أبا با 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 با. الان في هذه الدقائق، في هذه الثواني، راح نعرفوا من هو الفائز، شكون اللي راح يتربع على عرش هذا البرنامج، يطلع على الهرم وتكون الأم هي الأقوى. أعزائي المشاهدين، أمهاتي في كل العالم، احنا عندنا الجرس تاعنا فيه الرنة، فيه البنة، وفيه الحنانة. بابا بابا بابا، في آخر المطاف، في آخر المطاف رانيا هي اللي تفوز. انتم، نعم انت يا رانيا، انت والام تاعك عائشة، انا نقول لكم خموا هل تعاودوا تولوا معنا في الجولة الثانية واحدة اخرى ام لا؟ انا واش نقول لكم، والله العظيم انتم رائعين جدا جدا جدا، خاصة ميساء. كنتي رائعة. كانت رائعة. الطبق تاعك dommage الدجاج تاعك ما طابش لداخل، كي حليتو كان خضر. ميساء الروز تاعك ناقص طياب، رانيا الروز تاعك ناقص طياب، les boulettes تاعك ناشفين، mais ربحتي juste خاطر ميساء الدجاج تاعها ما طابش، والدجاج خطا فادح لانه c'est dangereux لو كان ناكلوا الدجاج خضر وناقص طياب. على ديك اللي رانيا هي اللي ربحت. نتكل عليك اذا كملتي معنا باش المرة الجاية تكوني كيما ميساء في التقديم وماشي كيما درتي la première fois. يعطيكم الصحة.